عمرك سمعت صوتك في تسجيل وانت بتبعت ريكورد لحد وقلت مين ده؟ مستحيل ده يبقى صوتي. المفاجأة بقى ده صوتك الحقيقي، بس انت اللي مش متعود عليه، والمشكلة هنا في ودانك. لما بتتكلم في طريقتين بتسمع بيهم صوتك. اول طريقة وهو الصوت اللي بيطلع من بقك وبيدخل ودنك من خلال الهواء، وده اللي الناس كلها بتسمعه. الطريقة الثانية الصوت اللي بيوصل لعقلك من خلال عظم الجمجمة، ونوع الصوت ده بيكون اعمق وانعم بسبب الترددات اللي بتتنقل في الجمجمة، وعلشان كده عقلك متعود على نسخة متحسنة من صوتك. لكن لما تيجي تسمع اي تسجيل ليك كل ده بيختفي وبتسمع صوتك الحقيقي، وده اللي بيخليك مستغرب صوتك، لكن اللي في التسجيل ده هو صوتك الحقيقي فعلا. يعني تخيل كده ان صوتك طول عمره شغال بفلاتر داخليه، لكن فجاه بتسمع منه النسخه الاصليه. والموضوع ده ما يخصكش انت بس، لحسن تحسب نفسك مهم ولا حاجه. كل الناس بتحس بنفس الاحساس زيك بالظبط، لكن صوتك انت مش غريب عليهم زي ما هو غريب عليه. يعني صوتك في التسجيل هو صوتك الحقيقي، بس عقلك هو اللي مش متعود عليه. ولو لسه مش مقتنع اسمع تسجيل لصوتك كل يوم، بس ما تزعلش لما الناس تقول عليك مجنون. سلام.